شلونك؟ تمام. كم عمرك؟ عمري 18 سنة. يا بعد روحي، كملي كملي بروح يدك. أنا مغنية طبعا. بالله موال موال ما في؟ كم يقول مشتركية يعني؟ رب رزقني فد مطي، بس هو اللي ببالي ما غيره الله. يحلالي، ما غيره يحلالي. والله فدوة فدوة روح لهالصوت. يسلموا. زين ليش مطي يعني؟ مو هو يعني تعرف غالي كلش. غالي خليتي مطي، انتم ليش كذي يعني؟ تسد بابك علي باب الله موجود. لعن ابو صوتك. بدال الباب الله انطاني بابين. والله خلك طبيعي كذي. اللهم صل على محمد، حلات صوتك. حبيبي عندك والله. قلب نفيه. فدوى لقلبك. بالعباس حلو صوتك. فدوى لقلبك. انت شو اسمك؟ انا ايه. اسمي خالد. الله خالد. بس لا تقول مطي. لا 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 لا. اي والله. اسمع يا بعد. خالد يقول انسى العالم كله انساه، مني تكون بحب ننساه، فكر بي شلون تحبني وبكل قوتك من تحضني، اللي يذوب يذوب الحالة خلود واللي يموت الله وياه. الله الله الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. ما شاء الله، الله يحفظك ويسعدك ان شاء الله. ولك والله العظيم انت اذا ما لفيت نص البنات ببجي لك حق. حبيبي والله، اروح لك فدوه. موفق.